السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. الوصفة تاع اليوم هي قلب مشرمل اللي درتها تحت طلب واحدة من المشتركات صوفيا، نقولها ما نسيتكش. Alors الحاجة اللي لازم نديروها هي نوجدوا الدرسه تاعنا. Bien sûr نكونوا شمخنا الفلفل دريس 10 دقائق قبل ما نبداو ندوزنو، من بعد نحطوه مع سنة توم، شوية ملح، وندرسو مليح. في طاجين ولا في مقلة نحطو شوية سمن وشوية زيت، نقليو هذوك طريفات نتاع القلب بعد ما نكونوا غسلناه وقطعناه، نقليوه مليح، نحيوه من المقله ونديرو هذيك الدرسه اللي وجدناها مع une cuillère تاع la tomate concentrée. نحطو فلفل كحل، فلفل عكري مع الكرويه. نعاودو نرجعو هذاك القلب اللي نحيناه من قبل ونخلوه يتقلى مليح في هاد la sauce تاعنا حتى يشرب شوية les épices، على نار قليله دائما. من بعد نمرقو ونخلوها طيب في عقلها على نار قليله. قبل ما نطفيو لها نديرو مغرفه صغيرة نتاع الخل الابيض، نزيدو لها رشه تاع حشيش مقطفه، وبصحتكم. ما تنساوش un like، un commentaire، un partage. À la prochaine ان شاء الله.